بنحاول، وان شاء الله الايام اللي جايه تبقى احسن. كل اللي علينا ان احنا نحاول ونبذل مجهود ونسعى اكتر. work it own it. مفيش فيها باور. شايفين الكوتشي بهدل. فيش اي والجو ده بجد والله، بس حلو. تمريننا النهارده رعايه الدوك. اهلا بيكم. مهم جدا ان احنا نرجع اوزاننا، دي اهم من اي حاجه. عايزها